أحمد الله سبحانه وتعالى وأصلي على النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم وأهله وصحبه أجمعين أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قال قائل: يا رسول الله وما الوهن؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. رواه أبو داود في سننه. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الحديث يخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم عما تصير إليه هذه الأمة وتغير أحوالها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم، أي لا يأتي على الناس زمان من قريب تكون مؤامرة دولية من أمم شتى على هذا الدين، على أهله، وعلى أمة محمد، على أمة القرآن. يتداعى الأمم، أي يدعو بعضها بعضا وينادي بعضها بعضا سرا وجهرا، يتفقون على النيل من هذه الأمة كما يتداعى الأكلة. الأكلة جمع آكل، كما أن الكتبة جمع كاتب، مثل ما يوضع الطعام ثم يجتمع عليه الأكلة جياعا من كل جهة، ويدعو بعضهم بعضا إلى الطعام، إلى قصعتهم التي يتناولونها من غير بأس ولا مانع، فيأكلونها عفوا وصفوا. هكذا صار أمر هذه الأمة. تتداعى الأمم من كل أفق، من فرق أعداء المسلمين، أي فرق الكفر وأمم الضلالة. تتداعى الأمم، أي يدعو بعضها بعضا ليقاتلوكم ويكسروا شوكتكم ويغلبوا على ما ملكتموه من الديار والأموال. حينما سمع الصحابة رضي الله عنهم ذلك، حينما سمعوا أنه يأتي يوم على هذه الأمة الغالبة المنتصرة الفاتحة، يأتي هذا اليوم فتغلب وتداعى عليها الأمم بهذه الصورة، استغربوا ودهشوا، أي الصحابة، فقالوا: أمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ فقال: لا، بل أنتم يومئذ كثير، ولكن الأمر ليس أمر قلة ولا كثرة، فكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. ولهذه أمثلة كثيرة فيما سبق، ولكن الأمر أمر إيمان وعدم إيمان. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. الغثاء ما يحمله السيل من الزبد والقماش والرغوة والفتات وغيره. أيها المسلمون، في الدنيا اليوم نحن كثير جدا بالنسبة إلى الصحابة رضي الله عنهم ذلك، موزعون في أقطار الأرض، لكن ماذا يغني هؤلاء الذين شتتهم العصبيات والمذاهب والأفكار، وأصبحوا لا يقفون عند حدود الله، وأصبحوا لا يؤمنون بما كان يؤمن به الصحابة رضي الله عنهم ذلك. قال صلى الله عليه وسلم: ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن، أي الرعب الذي كان ينصر به الأولون من الصحابة رضي الله عنهم وتابعيهم بإحسان. المهابة التي كانت في صدور أعدائهم تنزع، لأنها كانت كرامة لهم من الله ومكافأة على جهادهم وصبرهم ومصابرتهم ومرابطتهم في سبيل الله. ولكن الآن لا يستحقون هذه الكرامة، فنزع الله من صدور أعدائهم هذه المهابة وقذف في قلوبهم الوهن. الوهن معناه اللغوي ضعف القلب والجبن والفشل. فكان الصحابة رضي الله عنهم أرادوا أن يسألوا عن سر هذا الوهن
عن سبب هذا الضعف والجبن فقالوا: ما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. أي سبب هذا الضعف والجبن هو حب الدنيا وكراهية الموت والحرص على الدنيا والتطلع فيها وترك العمل للدار الآخرة، لأن من أحب الدنيا وركن إلى ملابسها وشهواتها ولذاتها كره مفارقته، لأن الموت قاطع للذات الدنيا مفرق بينه وبين أحبابه. وإذا قلل من الدنيا واستعمل فيها الخشونة هان عليه الموت. القصد في هذا الحديث العظيم أن تكون الأمة على ما يحب الله تعالى، وأن يكون همهم وقصدهم عبادة الله وحده وطاعته والدار الآخرة، وأن لا يتعلقوا بالدنيا ولذاتها، وإنما يجعلونها طريقا إلى ما عند الله تعالى من الرضوان وحسن العاقبة وحسن الأجر، وأن يحذروا مما يكون من أعدائهم، لأن أعداء هذه الأمة لن يزالوا حريصين على إلحاق الأضرار بها ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا. وصلى الله على النبي الكريم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.